With ماما. اليوم اختبارنا الاسبوعي، احنا كل اسبوع نمتحن بالدفتر، تمام قلبي؟ اليوم حنمتحن على السبورة، راح نمتحن الكلمات او الحروف الاولية والوسطية والاخرية. راح انطي مجموعة من الحروف، زميلتكم ود حتسويها كلمة واحدة وراح نتهجى وياها، تمام قلبي؟ يلا، هسه اللي اريده منك ماما تكتبي لي كلمة اسد. أسد. نعم، جيد، احسنتي، بارك الله فيك، ممتاز يا وردة. نكتب كلمة بط. بط. نعم. ممتاز. نكتب كلمة تفاح. تفاح. نعم. ت. نعم. تا. تا. جيد. اف. ف. نعم، جيد. آ. آ. نعم. ألف وياها اللي فوق آ. نعم. أه. ها. زين، وين النقطة مالت الفا؟ ما بي نقطة الحاء. جيد، بس نعدلها، لازم الكلمة نعدلها. عيني ماما، بعد هذه ايش نرفعها؟ آ. ت. اف. نكتب كلمة ثوب. اف. جيد، أولية. أو. ممتاز. اب. اب. نعم. با. زين، بعد نقطة مال الثاء. ثوب، الثوء، ثو، واب، ثوب. تمام؟ صفقوا له صفقة قوية زميلتكم. ممتاز، أحسنتي.